في يوم من الأيام في قرية صغيرة وسط صحراء العراق كان يعيش طفل طيب وهادئ اسمه علي. كان عليا يساعد أبوه كل يوم في بستان النخيل رغم الحر والتعب. وفي يوم شديد الحرارة جلس علي تحت نخلة كبيرة يستريح، وفجأة هبت عاصفة رملية قوية. خاف علي وقال بصوت منخفض: يا ربي احفظني. وبعدما هدأت العاصفة شاف علي شيء يلمع وسط الرمل. اقترب ولقى نواة تمر ذهبية كانت تتلألأ مثل الشمس. مسكها علي وقال: شنو هذه؟ ليش تلمع هكذا؟ وفجأة بدأت النواة تتوهج أكثر، وسمع علي صوتا جميلا يقول: يا علي، كل طفل صادق ويساعد غيره تتحقق له أمنية واحدة. اندهش علي وقال: أمنية؟ بس شلون؟ وفي اليوم الثاني صار شيء محزن. البئر مال القرية نشف وما بقى مي للناس. صار الأطفال عطشانين والناس قلقانين. رفع علي النواة الذهبية وقال: أتمنى يرجع المي لقريتنا حتى ما يظل أحد عطشان. وكانت المفاجأة: تلألأت النواة نور قوي، وفجأة طلع نبع مي عذب وسط القرية. فرحوا الأطفال وصاروا يركضون حول عين المي، والناس تشكر علي وتدعي له. سمع علي صوت النواة تقول: الخير يرجع لأهل الخير، والنعمة تزيد لمن يشاركها مع الناس. ومن ذاك اليوم صار علي يساعد كل أهل القرية ويحكي للأطفال قصصا حلوة. والنواة الذهبية بأت ويا علي تنور قلبه وتنور قريته.